السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بمتابعي قناة أخبار الساعة. إذا أصغر ضحية لكورونا في أوروبا، وفاة مفاجئة بعد سعال خفيف. إذا أصبحت مراهقة فرنسية تدعى جولي أصغر ضحية لفيروس كورونا الجديد في أوروبا، بعد أن لقت حتفها بشكل مفاجئ بالرغم من تمتعها بصحة جيدة. وقالت صحيفة نيويورك بوست إن طالبة مدرسية تعرف باسم جولي تبلغ من العمر 16 عاما توفيت بعد الإصابة بفيروس كورونا. وقالت عائلة الفتاة لمصادر فرنسية إن صحة جولي تدهورت بشكل عنيف بعد أن كانت لديها نوبة سعال خفيفة فقط في بداية الأمر. وقالت والدة الفتاة: لا أستطيع تحمل ذلك، لقد كنا نعيش حياة طبيعية. لقد وصلنا لنهاية الأخبار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.